البودينغ او فلون القهوه هي واحد التحليه اللي كتوجد بمكونات بسيطه وبطريقه سهله بزاف. يلا نشوفوا مع بعضياتنا كيفاش نوجدوها في اقل من 3 ديال الدقائق. فوق عافيه مهيله غادي نحطوا واحد الكاسرونه اللي غادي نكبوا فيها 250 مليلتر ديال الحليب. غنزيدوا عليها من بعد 50 مليلتر ديال القهوه او حسب الذوق. غنزيدوا كذلك 2 معالق ديال السكر و2 معالق ديال دقيق الذره او النشا او اللي كنسميوه في المغرب مايزينا. كنحاولوا نخلطوا هاد المكونات كامله ما حد هاد الحليب والقهوه مازال ما سخنوا. دابا ما بقى علينا غير نخلطوا حتى يغلى هادشي كامل، وغادي نلاحظوا انه لا عاقل. غنجيبوا الكويسات اللي غادي نقدموا فيهم ونكبوا فيهم الخليط. هادو كويسات صغار غادي نقدم فيهم بحال هكا. الا بغيتوا تقدموهم في التبصيل ديروهم في شي بول هكا اللي كيتقلب اللي تقدروا تقلبوه. درت من تحت شويه الكاكاو وغادي نكب عليه البودينغ ديالي. دابا الديسير وجد، ما بقى عليا غير نحطو في الثلاجه. كيكون هذا هو الشكل ديالو باش كنجبدوه من الثلاجه. ديسير بسيط بزاف وكيوجد في وقت قصير، ماشي بالضروره باش نبغيو نوجدو شي ديسير نديرو شي حاجه كومبليكي يعني معقده وكتاخذ لينا الوقت. هذا خفيف واهم حاجه انه لذيذ بزاف والشكل ديالو كما كتشوفوا زوين بزاف. بالنسبه للتزيين فهو اختياري، انا زينته بشويه ديال بيبي دو شوكولا او رقائق الشوكولاته. ممكن ديروا لا كريم شونتيي او تخليوه هكا. بغيت نغتنم الفرصه ونشكر جميع المشاهدات والمشاهدين على لي لايك ولا لي كومونتير اللي كتخليو لي. راه كنقرا كاع لي كومونتير، كنجاوب الا كان زعما شي سؤال ولا هكا. كنشكركم بزاف بزاف. والهدف ديالي هو نقدم وصفات سواء كانت معقده او بسيطه بطريقه سهله بزاف وبسيطه باش تشجعوا ديروها في داركم وتبعدوا على الماكله الزنقه اللي ما كنعرفوش شنو فيها. حتى انا في الاول كنت هكا كلشي كيتجرى مزنقه، ولكن باش جا هاد الوباء كنت مضطره اني نتعلم كلشي في الدار، من الخبز من البان دو مي حتى الحلوى حتى كلشي وليت كنديرو في الدار من الزيرو. وكنأكد لكم ان الطبخ ماشي شي حاجه اللي صعيبه بالنسبه للمبتدئين، شي حاجه سهله وبالعكس خصنا نستمتعوا بها، نستمتعوا بالوقت اللي كنقضيو في المطبخ حنا كنديروها، ونستمتعوا كذلك بالمذاق ديالها او بالنتيجه اللي كتخرج لنا. كانت هذه هي الفكره اللي شاركت معكم اليوم. نتمنى اني يكون فدتكم. شكرا على حسن المتابعه ونتشافوا في الفيديو الجاي.